إليك الشوق يحملني، إليك الحنين يدفعني، لأبحث عنك كل مساء، فأرتدي أرقى ملابسي، وأرش أرفع عطر باريسي، وأسير إليك على أمل اللقاء. من بعيد أراك، وقميص الغروب يبدو عليك جميلا جميلا، فأتوقف قليلا لأسترجع أنفاسي، فقد اختلطت أحاسيسي، فالموج الأزرق في عينيك، فالموج الأزرق في عينيك، والكرز الأحمر على شفتيك، والقوام الممشوق كله لديك. يا من تسأليني عن فرحتي، عن إعجابي، عن ابتسامتي، فآتيه في الكلام ولا آتيه في الجواب، فأنا كلي عشق إليك يا شرفة الأحلام، يا سيدة كل الرجال وكل النساء. هكذا أنت يا شرفة الأحلام، تعشقك القلوب، تناجي فيك الأمل والفرح وسحر الغرام، تناجي فيك أنوار الغروب وزرقة الموج وعطر العشق والهيام، وتردد سيمفونية الإعجاب بك أنت يا سيدة قلوب الرجال والنساء. كتب محمد حياتي.